السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هالة ودي قناتي اسمها هلول. لو عمرك ما عملتي كيكة في حياتك قبل كده أو دايما بتبوظ معاكي، إن شاء الله بعد الفيديو ده هتحسي إن الكيكة دي يعني أسهل حاجة في الحياة. يلا بينا نبتدي الفيديو ونشوف إيه هي المكونات معانا. أول حاجة معايا الكبة ومعايا 3 بيضات هنزلهم كده في الكبة، طبعا الكبة أو الخلاط مش هتفرق. ومعايا كوباية من عصير البرتقال اللي كنا عاملينه الفيديو اللي فات، اللي هو كيلو ونص برتقان طلعوا 3 لتر ونص من العصير. هسيبه لكم تحت في صندوق الوصف. حطيت كوبايه العصير ونزلت عليها بكوبايتين من السكر او كوبايه ونص، طبعا حسب الرغبه، يعني حسب رغبتك انتي. وحطيت كوبايه من الزيت وكيس فانيليا. الفانيليا اختياري لان كده كده البرتقان بيبقى ليه يعني نكهه معينه او نكهه حلوه، يعني كده بتغنينا عن الفانيليا. ولكن يعني انا حطيتها، انتي عايزه تحطيها حطيها، مش عايزه خلاص، هي يعني مش اساسيه يعني. وبس ضربت كل المكونات في الكبة، وده شكلها اهو دلوقتي. هجيب بقى دلوقتي طبق فاضي وهنزل فيه ب4 كوبايات من الدقيق. كده لحد دلوقتي كل حاجة سهلة اهي، ويعتبر احنا كمان خلصنا والله، يعني مفيش اسهل من كده، مكوناتها سهلة جدا وبسيطة ومفيش فيها اي افتكاسات يعني. حطيت 4 كوبايات من الدقيق ونزلت عليهم دلوقتي بكيس بيكنج باودر العادي خالص بتاعنا. في نوع تاني كده اسمه كيك شيف، بصراحة ده بيبقى احسن، بس انا ما لقيتوش ده اللي كان موجود عندي، فلو لقيتي كيك شيف ده بيبقى احسن استخدميه يعني بدل اللي انا حطيته دلوقتي ده. قلبت الدقيق والبيكنج باودر مع بعض، وجبت الخليط اللي انا كنت ضرباه في الخلاط ده، اديته بس تقليبه كده عشان ساعات يعني بيتقل تحت كده، بيتركز ويتقل تحت كده، فبيبقى محتاج بس كده تقليبه. اديته تقليبه وبعد كده نزلت بيه على الدقيق والبيكنج باودر، وهفضل بقى اقلب لحد ما هوصل دلوقتي للقوام اللي انتوا هتشوفوه قدامكم دلوقتي ده اهو. شايفين بقى قوام العجينه عامل ازاي؟ بفضل بقى اقلب واجيب من تحت لفوق من تحت لفوق لحد ما بلاقيش اي حتت دقيق كده ظاهره معايا، وتلمي بقى من الجوانب كده، من جوانب الطبق، بحيث ما يبقاش فيه اي دقيق يعني كده مستخبي هنا او هنا يعني، عشان في الاخر ما يعملش كلاكيع وشكله ما يبقاش حلو. وبس زي ما شفتوا كده دي قوام العجينه. هنركنها بقى على جنب، ونيجي دلوقتي نجيب كده ايه 3 4 برتقانات مثلا، وقشرتها كويس، وببتدي بقى ان انا اقطعها شرايح رقيقه كده زي ما انتوا شايفين. يعني حاولي تقطعيها على قد ما تقدري كده، تكون هي يعني تكون شرايح رقيقه. وبس طبعا انت بقى بتحاولي ان انت بتقطعي كميه على قد الصينيه اللي انت هتعملي فيها الكيكه. انا الصينيه اللي معايا اهي، اول حاجه انا عملتها قبل ما احط البرتقان، قبل ما احط شرايح البرتقان، انا دهنت الصينيه دي زيت. قاع الصينيه مدهون زيت، والحروف بتاعتها دي برضو مدهونه من الزيت، مسحه خفيفه يعني مش كتير. وبعد كده بقى ببتدي ارص فيها شرايح البرتقان دي. لو انت حسيتي ان البرتقان اللي انت بتعملي بيه، اللي انت بتحطيه يعني في قاع الصينيه مش مسكر قوي، ممكن تضيفي قبل ما تحطي البرتقان رشة سكر كده في قاع الصينية، وبعد ما ترصي البرتقان رشة سكر برضو على البرتقان نفسه. وبس يعني هيديله طعم مسكر شوية لو هو حادق يعني مش مسكر قوي. وبس كده انا رصيت كل كمية البرتقان اهو في الصينية. وهجيب بقى دلوقتي العجينة اللي هي بتاعت الكيكة، وهديها برضو كمان تقليبة كده، وهنزل بقى بالعجينة على البرتقان. وبس بحاول ان انا بقى اغطي كل حروف الصينيه كده، او يعني بحاول ان انا اسويها على قد ما اقدر كده، بحيث كلها تبقى ايه، يعني ارتفاع واحد بعد ما تستوي. وبس هدخلها بقى دلوقتي الفرن. هي خدت معايا حوالي تقريبا نص ساعه، طبعا ده بيرجع لدرجه حراره الفرن بتاعتك، او يعني الفرن عندك عالي قوي او هادي، يعني بتفرق شويه، مش شويه كتير يعني حاجه بسيطه، بس هي بالتقريب كده يعني بتاخد نص ساعه. بس هدخلها بقى دلوقتي الفرن وهوريكم شكلها دلوقتي عامل ازاي. وبس هو ده شكلها، ويعني مش قادره اقول لكم والله يعني سهولتها قد ايه، وطعمها في الاخر كان جميل وسهله، يعني سهله جدا، يعني ما فيهاش اي حاجه معقده يعني من الكيكات اللي احنا بنشوفها دي. كيكه تقليديه جدا، يعني سهله بسيطه، وكل مكوناتها بسيطه، وكل مكوناتها احنا عارفينها، ما فيهاش اي حاجه غريبه علينا، كل مكوناتها يعني ما فيهاش اي مكون يعني احنا ما نعرفوش، ما بنجوش كتير، كل حاجاتها بسيطه كده يعني على قدنا. بس بعد ما طلعتها من الفرن طبعا انا طفيت عليها بعد ما استوت، رحت انا طفي عليها وهي في الفرن، و... وسبتها حوالي جوه الفرن كده مثلا ربع ساعه. مش هينفع ان انا اقلبها في نفس الوقت، لان بيبقى البرتقال لسه لازق كده تحت، لو قلبتيها معاكي مش هتتقلب، هتلاقي ان البرتقال لازق في الصينيه، فلازم تسيبيها بعد ما تستوي ربع ساعه كده ولا حاجه في الفرن. وبعد كده بسلكها كده من الجوانب زي ما شفتوا،
عشان يعني لو لازقه في الحروف او حاجه، وبعد كده بروح قلباها. وزي ما انتوا شفتوا كده اتقلبت معايا بكل سهوله، طالما انا سبتها. يعني حتى لو تلاحظوا الصينيه دي ألمونيا، يعني مش تيفال مثلا الصواني اللي الحاجه فيها ما بتلزقش، لا دي صينيه ألمونيا عاديه خالص. يعني لو هي مثلا مش ناجحه او كده كانت طبعا هتلزق فيها. بس هي الحمد لله عشان احنا بس سيبناها ربع ساعة هديت بعد ما استوت، فخلاص ما لزقتش فيها ولا اي حاجة. كمان سلكنا الجوانب كده من الجنب، فبس اتقلبت معانا بكل سهولة. وبس شايفين بقى دلوقتي شكلها عامل ازاي؟ والله العظيم يعني فعلا كانت روعة. يعني بتهيألي باين من شكلها يعني، وان هي قد ايه اصلا بسيطة يعني. اكيد يعني دلوقتي خلاص يعني اللي هو البرتقال رخيص قوي مش غالي. كل المكونات اللي انا حطيتها قدامكم دلوقتي من البيت، ما فيش فيها اي حاجه يعني يعتبر من بره. مش يعني اعتقد مش هتشتري غير مثلا كيس البيكنج باودر الفانيليا لو مش عندك. بقيه المكونات كلها تعتبر يعني موجوده عندنا في البيت. بس فيعني قومي دلوقتي لو عندك كل المكونات دي، قومي دلوقتي واعمليها هتعجبك قوي ان شاء الله. شايفين بقى ازاي هشه وطريه قوي، وتحسوا البرتقان كده مديها نكهه مزازه كده جميله. وطبعا طعم البرتقان جوه وطبعا بره، لان احنا حاطين جوه في الكيكه عصير برتقان، وبره حاطين او يعني تحت في الصينيه حاطين شرايح البرتقان، فمديها شكل حلو قوي. وطبعا طعم البرتقان بقى بيكرمل كده زي ما انتوا شايفين، وبيديها طعم وريحه حلوه قوي. وريحتها والله العظيم يعني قلبت الشقه. شايفين القطع قد ايه او الخرطه قد ايه اصلا عاليه ازاي، وهشه وروعه. ده شكلها من تحت كمان، او مش من تحت بقى، من فوق، اللي هو الشكل اللي بقى باين فوق ده من تحت بعد ما قلبناها. شايفين بقى من جوه هشه ازاي وجميله. بس كده، يا رب تكون عجبكم. يا ريت تجربوها عشان والله انا متاكده ان هي هتعجبكم قوي. وبس اتمنى بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه ولايك للفيديو ده. ولو ما تعرفونيش انا هاله يعني، يا ريت بقى تشتركوا في القناه كده وتدلعوني. وبس اتمنى بقى ان هي تكون عجبكم. اشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.